30 سنة من حياتي مروا في قهر وفي عذاب وفي حرقة. الموضوع بيبدأ لما كان سني 5 سنين. كنت دايما بشوف كوابيس مرعبة وأحلام مش كويسة. دي قصة بنت حقيقية معانا النهاردة، قصة من واقع الحياة. وقبل ما نبدأ فيها ياريت تعملولي لايك واشتراك للقناة وتفعيل زر الجرس علشان كل جديد يوصل لكم بإذن الله. بتحكي وبتقول أنا عمري حاليا 30 سنة. من وأنا عندي 5 سنين كنت بشوف كوابيس وأحلام مرعبة، بس دايما كنت بقوم مفزوعة من النوم وبجري على حضن أبويا وأمي وأفضل أبكي وأصرخ. كنت دايما بحلم أحلام مش حلوة، لدرجة إن في يوم من الأيام وأنا نايمة مع إخواتي وفي أوضتنا لقيت أختي بتصرخ. فصحيت لقيت نفسي على السرير مرمية، وإخواتي عمالين بيصرخوا بيعيطوا منهارين، وأمي واخداني بين إيديها وبتعيط. قلت لهم في إيه اللي حصل؟ اليوم ده مع إني كان عمري 5 سنين بس أنا فاكراه زي دلوقتي بالظبط، وكأنه بيحصل قدام عينيا. لقيت امي وابويا بيقولوا لي يا حبيبتي ما تخافيش ومفيش اي حاجه ومفيش اي حاجه، بس انا ما سكتش، فضلت اعيط وانهارت من خوفهم وقلقهم عليا. كنت شايفه نظرات الرعب في عيونهم. بعدين هدوني شويه وفضلت قاعده معاهم، وبعدين اخواتي وقالوا لي احنا هنقولك على اللي حصل. قلت لهم قولوا ايه اللي حصل، في ايه اللي خلى بابا وماما يجوا ويعملوا العمايل دي، وماما منهاره وعماله تعيط كتير ليه كده، في ايه اللي حصل؟ قالوا لي بصي، انا كنت نايمه، اختي بتقول لي انا كنت نايمه جنبك، فقمت قلت اروح اشرب واجي. بالفعل رحت شربت وجيت لقيتك متشعلقه في السقف. قلت لها ازاي متشعلقه في السقف؟ قالت لي يعني انت نايمه مرفوعه من على السرير خالص فوق، جه حبه كتار يعني كأن متر او 2 متر. وبعدين اول ما شفتك بالطريقه دي صرخت فوقعتي على السرير، وللاسف انت ما صحتيش وما حسيتيش باي حاجه. ففضلت انا واخواتك نصرخ ونعيط، وجريت على ماما صحتها وعلى بابا وقلت لهم، فجم لقوكي مرمية على السرير، بس محدش صدقني للأسف، بس شافوكي واخدوكي في حضنهم وفضلوا يبكوا. اليوم ده ما اخدتش في بالي، كنا لسه عيال صغيرين. امي قالت لها يمكن يا بنتي كنت بتهيألك، وعدينا الموضوع ده. من بعدها كل ما امشي في الشقه احس ان في خيالات سودة ماشيه قدامي في الشقه، اشوف حاجات بتبص عليا من بعيد، حاسه ان حد بيمشي ورايا وبيراقبني. لما كنت بقف في المرايه وانا صغيره لسه وبقف اسرح شعري، مع ان كان شعري طويل جدا وسايح وحلو قوي، كنت احس ان في حد بيمشط لي في شعري. كنت بحس بحاجات غريبه بتمشي على جسمي، ما اخدتش في بالي، بس لما كنت بنام بشوف احلام مزعجه، كأن في واحد كبير غريب بيجي ياخدني وبيمشي، بيوديني في مقابر او في حته مش مفهومه مش عارفه، او في مكان ضلمه. المهم كبرت وكبرت الاحلام دي معايا لحد ما وصلت لسن 15 سنه. كل ده وخلاص اتعودت على الكوابيس دي، وتعودت على حياتي، وتعودت ان نومي كله قلق في قلق ومفيش اي راحه خالص. وصلت لسن 15 سنه وفضلت الاحلام دي بتزيد معايا، واحس ان في حاجات وانا نايمه بتمشي على جسمي، كأن ايد واحد بتمشي على جسمي. فقلت لامي، قلت لها يا ماما انا بحس ان في حد بيمشط لي شعري، في حد بيبقى نايم جنبي ونفسه في وداني، بيبقى حد بيمشي ايديه على جسمي وانا نايمه. وللاسف كنت خلاص انا بلغت، يعني كنت بحيض ايامها، بيجيلي استحاضه او البرد بمعنى اصح. المهم فماما قالت لبابا الحوار ده، قالت له البنت بتحلم احلام مش كويسه، انه في حد بيتحرش فيها والكلام ده كله. فللاسف بابايا قال لها ما تحطيش في راسك انت وبنتك، يمكن بنتك عشان في مرحله مراهقه والكلام ده كله بتحلم بالاحلام والكوابيس دي. المهم بعدها بفتره ما حطناش برضو في راسنا كل ده، لان امي ست اصلا اميه، ست مش متعلمه بمعنى اصح، ووالدي راجل على قد حاله جدا، ويعني بيشتغل بيطلع من الصبح ما بيجيش غير بالليل، وامي كانت مشغوله بينا وبتربيتنا، وما كانش في دماغها اي حاجه من الكلام ده كله. عدت كمان 5 سنين لحد ما وصلت لسن 20 سنه. بدأت أنا أقرأ عن الموضوع ده في الكتب، إن في تحرش بيحصل، إن في أحلام مزعجة، بحلم إن في حد عايز يعمل معايا علاقة كاملة، بحس إن في ناس ماشية قدامي في الشقة، بحس إن في نفس جنبي وداني وأنا نايمة، حد بيحرك في شعري، حد بيمشي إيده على جسمي. سألت على كل ده وقالوا لي في حاجة اسمها الجن العاشق، هو اللي بيعمل كل ده. بالفعل فضلت ألح على أمي كتير لحد ما رحنا عشان نشوف شيخ، وبالفعل الشيخ ده قال لنا إن أنا معايا جن عاشق من الصغر، بيحبني وانا من انا صغيرة،
ودلوقتي لما لقاكي بلغتي طبعا له احتياجات، لان هو كمان كان بيحبك وهو كان صغير في السن، فدلوقتي هو كمان له احتياجات زي ما انت ليكي احتياجات، ولما شافك بلغتي عجبتيه طبعا اكتر وعايز يعمل علاقة كاملة معاكي. طب والحل يا شيخنا؟ اداني شوية اعشاب وقال لي اقرأي قرآن واداني شوية حاجات وقال لي استعمليهم وان شاء الله هيبعد عنك. للأسف مفيش حاجة بعدت، بل بالعكس حسيت ان في تحدي بيني وبين اي حد تاني بس مش عارفة ابعد. الحال كما هو عليه، بل بالعكس انا بحس ان هو بقى اكتر او اسوأ. بقيت خايفة ادخل اخد دش، بقيت خايفة استحمى، بقيت خايفة ابص لنفسي في المراية. مكدبش ان انا كنت بخاف، مع اني كنت بصلي وبقرأ قرآن بس دايما كنت بحس نفسي ضعيفة، لدرجة ان هو سيطر عليا اكتر. قلت لوالدتي انا بقوم الصبح الاقي على رجليا خرابيش، تعالي نشوف حد تاني يا امي ارجوكي. وفعلا رحنا لشيخ تاني وقال نفس الكلام بالظبط، وقال لي المشكلة ان هو بقى قوي جدا وبيستعين من ملوك الجن معاه، ومش هيرتاح يا بنتي غير لما هو يعمل معاك علاقة كاملة ومش عارف ايه، عليكي بالقرآن وبالذكر وهديكي بخور وحاجات زي كده. المهم كان كل ما يجيلي عريس، وانا طبعا في السن ده والحمد لله كنت على قدر من الجمال، كل ما يجيلي عريس يطفش بعد ما خلاص ما يدخل ونقعد مع بعض ونعمل الرؤية الشرعية ونرتاح لبعض جدا، ونيجي يوم الخطوبة الاقي يروح ما عادش يرجع تاني. والفعل اتكرر معايا ده كتير، وانا مواظبة برضو على صلاتي وعلى اذكاري وعلى قرآني وعلى الاعشاب اللي الراجل عطاها لي الشيخ، كل ده وبحس ان برضو العريس بيجي، كل عريس بيجي بيطفش مني. بصراحة يئست وضعفت، منكرش ان انا ضعفت، اخدت جنبي مع نفسي، بقيت قاعدة في اوضتي لوحدي. اخواتي الباقيين تتخيلوا ان هم كانوا بيتنمروا عليا، قولوا صاحبة الجن اهي، صاحبة الجن اهي. اخواتي بقى يتنمروا عليا، بقيت عايشة حياتي في جحيم، اقسم بالله بقيت عايشة في حياتي في جحيم. بقيت اقعد لوحدي في الاوضه بال24 ساعه في ال24 ساعه، اخواتي مبقوش يدخلوا عليا حتى الاوضه، مبقاش حد يسأل عني. امي كانت كل يوم تعالي يا بنتي اتغدي معانا، تعالي تعشي معانا، تعالي افطري معانا. امي هي كمان سابتني وبعدت عني، زي ما يكون اللي اتلهت عني، ما عدتش بشوفها ما عدتش بكلمها، اخدت عازل وجنب عن الكل. بقيت اقضي شويه وقت في المذاكره، والوقت التاني كنت بخاف انام. اقسم بالله انا كنت بخاف انام علشان ما احلمش احلام تانية او احس بالرعب اللي انا بحس بيه. كنت عشان انام كنت اخد حبايتين منوم كل يوم علشان انام وما احسش باي حاجه في حياتي، لحد ما يجي عليا تاني يوم الصبح. ده اللي كان بيحصل لي حرفيا كل يوم. بجد انا تعبت وزهقت وجبت اخري. انا خلاص اشتغلت مدرسه، خلصت تعليمي والحمد لله واشتغلت مدرسه، وكل ما يجيلي عريس نفس الحوار ونفس النظام لحد ما انا تعبت ويئست من حياتي. قولولي اعمل ايه؟ رحت بدل الشيخ 5، وكل واحد ليا بطريقة وكل واحد ليا بأعشاب شكل وكل واحد ليا ببخور شكل، لكن حاسة ان انا خلاص فقدت الامل في نفسي، شكلي دبل، ما عدتش بهتم بنفسي نهائي، ما عدتش بلبس لبس كويس وعدت بلبس ازبل حاجة عندي عشان محدش يبصلي من الرجالة، ما عدتش ليا نفس لأي حاجة في الحياة. دي كانت قصتي النهاردة، وقصة حقيقية من واقع الحياة، ويا ريت تدعوا لها ان ربنا يخرجها من اللي هي فيه ويعينها عليه يا رب، وارزقها اللي بتتمناه يا رب. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وفي امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ويا ريت ما تنسونيش من صالح دعائكم ان اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس علشان يوصلكم كل جديد، ونفتكر ان حكاوينا حكاوي من واقع الحياه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته، في امان الله.